صباح الخير عليكم. شوف 3 ايام اليوم ولا 4 ايام والجو زوين، يعني معلاتش ما رجعش للغابه، سورتو ملي كتكون شميشه الغابه سي اكسيلون اكسيلون. والباركور كما قلت لكم داك النهار باركور زوين ومطراسي وكتبعوا المسائل هذا. اليوم جيت على نيه انا ندير الباركور ديال 6 ديال الكيلومتر الزعامات، فهمتي؟ مع داك النهار درت 4 على رجليه ومهم في بلاصه خايبه وداكشي. اليوم قلت ان شاء الله ندير باركور ديال 6 كيلومتر، المهم نوصل ديال 2 ونشوف الحاله البدنيه، يعني مون ايتا فيزيك الى كومونسي جو سون كو جاريف ا الفير ان شاء الله بحول الله نكملوا على 6 كيلومتر. عرفتي الجو غزال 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 ما نقولش لكم. شميشه شوف كتبدل الوقت على ملي كتكون الشمس، على سميت على كيف ملي كتكونش، يعني الجو غزال نيكال كو. انا يلاه بديتها باش تعرفوني ما كذبش عليكم، راه ما كناش بحال ديك المره. يلا نص كيلومتر دابا. حنا غادي ننطلقوا ان شاء الله. اللي باغي يصوب شي صالون مزيان يعيط ليا يريزيرفي عندي الخشبه يضحك. كان جوبونس باديه معاك شويه هذا واقيلا ديال الشوميني واقيلا. انا مكمل مازال ان شاء الله بحول الله. غادي نحاول ندير هذيك القضيه ديال 6 كيلومتر، راه ماشي شي حاجه كبيره، راه عادي، راه الناس كيقدروا يديروا 10 و15 و12 كيلومتر وسميتو. انا كنهضر 6 بالنسبه لي انا، حيت عرفتي راه جاني واحد العجز واحد الخمول انكرويابل. علاش؟ لان في الشتوى ما كتعطيش ديك لونفي تخرج وتمشى ودير. كان نافعنا الكره الفوتسال. علاش؟ لان كتلعب في لاصال سخونه، لي دوش كاينين، كتسالي كدوش، كتلبس حويجات، كتخرج ناضي. ولا حتى لي صال دو فيتنس كنت كنمشي ندير فيهم بعض المرات، واخا كيكون فيا العجز ما كنبغي نتحرك لا والو غير شويه د لا مارش في الطابي، وكندير واحد الصونا وكدوش وكتلبس وكتمشي بحال. ولكن البرد وتخرج تمشي راه ولا سي بوغ سلا كنقول دابا. وباش ترجع عاوتاني كتكون صعيبه في الاول باش تشد داك لو ريتم ديبار. وتقريبا واحد 4 شهور ولا 3 شهور ما تحركتي ما والو، ابار انك تحرك في الدار ولا تخرج تقدا وتمشى شويه. لا خصك شي حاجه بعض المرات كتحيد العكس تمشي على رجلك، مي سي با سا. المهم انا معكم. فوالا ها هي اللعيبه ديال ديك المره اللي غتمشي بوغ 2 كيلومتر، وها هي الاخرى اللي فيها الصفر والخضر. الخضره ديال 6 والصفراء ديال 13 كيلومتر، يعني بشاح صافي الزعامه يعني. ولكن راه لا مارش ماشي مارش ديال كتسارى، راه فريمون بحال مسخر القيد، باسكو سينو ما كتبروفيتيش غون شوز. شي دير 2 كيلومتر ولا 2 كيلومتر دمي بان ريتم الفي، احسن ما تدير 5 ولا 4 وانت كتمشى بشويه، لان خاصك تدفع فو يالي كوا. يلا الشميشه كلشي على الشميشه، والله العظيم الا فريمون الشميشه الا كتزعم وكتنشط وكدير فيك الحيويه. يلا طحن درتك. فوالا انا في النص، هذه كتبان زوينه دابا النص. 3 كيلومتر دمي كتبدا تبان لك بحال راك درتي ديجا فتي النص ديال الطريق، كيبدا داكشي يجي ساهل. الحمد لله تو فا بيان. سي بون لو ريتم إلي با ترو زيلفي، باسكو حسيت واحد شويه بهاد القدم ديالي ديال الرجل اليمنيه شويه بحال كينغزني ملي كنورك هكا. الوغ مي سا نومبيش انا لو ريتم إلي كوميم با مال، يعني غادي نقدر ندير كوميم هاد لي 6 كيلومتر على حسب الوقت اللي شفت في واحد 55 دقيقه ولا 56 دقيقه، سكي فريمون اون موين ما بيهاش. فوالا ما كنحاول ديما كندير الكرونو باش نشوف شحال درت، باش كنحاول كل مره نعاود نزيد شويه ولا نقص غير واحد 30 ثانيه ولا دقيقه ولا هذا، يعني كنحفز راسي هكا بوحدي. كندير الكومبيتيسيون مع راسي، فهمتي؟ افيك موا ميم. سي توجور بيان هاد القضيه ديال الكرونو مزيانه، لان كتخليك ديما تعرف راسك شحال ديال المده تمشيتي نفس الا كدير لو ميم باركور، باش تعرف راسك شنو. انا كنهضر معكم صفا الحجر دابا نجي على راسي. اوكي يلا نكملوا ان شاء الله. فوالا هنا كتخرج كاريمون على لا فوغي، كتبقى حيت كنكونتورني لان داكشي طويل شويه، فهمتي؟ الطوموبيله جايه، نخرجوا
كاين حتى الناس اللي كيديروا لي روندوني بلي شفو بحال هادوك صحاب العودان صحاب اللاقه. شوفوا هاد لاسكولتور ديال هاد العود هادي غزاله، شوف دايرينها بالصفيح ديال الخيل. انا ملي غنقرب ليها كلها صفيحات، كلها مديوره بالصفيح. فريمون تري تري جولي كوا. وهنايا جات واحد الغابه وسط جات واحد القهوه وسط من الغابه. سي دوماج دابا مع الكوفيد شوف ساده. عرفتي هادي مع دايرين فيها ديك لا بلاص دو جو للدراري وفيها ان ميني غولف كوا. هذاك اللي كتشوفوا قدامكم تما دابا هما ما مقصين داك الكازون ما والو. ملي كيكون هكا مقصين وملي كيكونوا الناس كيجيو يديروا فيه الغولف، اللي كيتغداه اللي كيشرب غير قهوه هنا في لا تيراس. والبلاص لا بلاص دو جو عرفتي جات وسط الطبيعه وداك الشيء عرفتي غزاله. مي فوالا سي دوماج كيما قلت لكم هذا الكوفيد هذا قتل لينا سميتو. فوالا ميسيون اكومبلي. انا وصلت. حاجه واحده اللي نسيت ما قلت لكم، راني درت 13 كيلومتر ماشي 6. حيدوا عليا من فمي. 13 كيلومتر 6 كيلومترات فوالا. وكتبقى لك واحد 60 ولا 70 متر على الباركينغ. فوالا والله العظيم الا سي كو دو بونور. فوالا سيتي با سي دور كو سا، يعني غير انا اللي شويه ترخيت هاد الايامات. مي قطعت واحد الوعد على راسي انني كوميم ولو غير مره كل يومين، ونتمنى الجو غير اللي ما يكونش ماشي كاع غير ما يكونش خايب بزاف ولا الشتاء ولا شي حاجه، وان شاء الله نداوموا هاد القضيه هادي ونمشي. فريمون والله العظيم الا كتحس براسك ناشط، واحد النشاط انكرويابل. يلا تهلاو في راسكم، على فيديو بروشين ان شاء الله. ما تنساوش تمشاو ولو غير كيلومتر في النهار كيما تمشيتو. المهم سي فغي الا تمشيتو شويه ديناميك وهذا كتستافدوا اكثر، ولكن غير تمشاو راه طونك لي با اللي كدير باغ جور راه محسوبين ليك، هما الحاجه اللي كتخلي لك القلب غادي مزيان، لا سيركولاسيون اي تو. تشاو بونسوار.